سلام الله عليكم، تحياتي. بالنسبة للكحة، الكحة اللي هي ناتجة عن ضغط في الحويصلات الهوائية في الرئتين، وهذا الضغط بيطلع الهواء لبرا بمعدل تقريبا 50 مايل، يعني 60-70 كيلو متر بالساعة. لما نكح، لما نعطس بنطلع الهواء بسرعة 150 كيلو متر بالساعة. عملية الكحة هي عملية فسيولوجية من الجهاز العصبي اللي بتحكم فيها قاع الدماغ، وبرسل الإشارات العصبية للعصب الحائر اللي هو بمر من منطقة الرقبة، وبيروح بغذي الحويصلات الهوائية اللي موجودة وجدار الحويصلات الهوائية بالعضلات الملساء اللي موجودة فيها، وبيعمل عملية الانقباضات هذه اللي بتكون على شكل كحة كحماية، كوقاية، كإزالة لبعض الشغلات زي الغبار، زي البلغم، زي تسكير في مناطق الرئتين، أو شغلات نستنشقها سموم. فالجهاز العصبي بعطي الأوامر في هاي الحالة لعمل الكحة. نفس العصب اللي بيعمل عملية الكحة اللي هو العصب الحائر بيجيب الإشارة من الدماغ للرئتين عشان يصير الانقباض، هو نفس العصب اللي فيه مجسات حسية في الحويصلات الهوائية وفي جدران البلعوم. هاي المجسات الحسية في حال شعرت في أي شيء بتودي الإشارات عن طريق العصب الحائر للدماغ، والدماغ برجع الإشارات هذه عن طريق تأثير حركي اللي هي الكحة. فهمنا شو هي الكحة. الكحة ممكن تكون أنواع وأشكال. إذا بدنا نكح في للأطفال تقريبا في الكحة هذه بالطريقة هذه، هاي ناتجة عن ضيق نفس عند الأطفال، ممكن تكون ناتجة عن تضيقات، عن أمراض سبازم، أزمة في الحويصلات الهوائية أو الشعب الهوائية. في كحة ثانية اللي هي هاي كحة المدخنين، هاي كحة جافة، هاي كحة إثارة هواء مش نظيف، هاي تلوثات في الرئة، فبنكح بالطريقة هذه بدون ما نطلع بلغة. في كحة بتكون مع شهقة، هاي الكحة بتكون أسبابها أكثر أسباب في توصيل الدماء للرئتين، ممكن قصر في عضلات القلب، مشكلة في عضلات القلب، جلطة دموية على الرئتين، فبدنا أكسجين أكثر، فعشان هيك بناخذ الكحة هذه. فالكحة ممكن تكون ببلغم، ممكن تكون جافة. ببلغم لما يكون في عملية التهابات في الشعب الهوائية، يعني مثلا أزمة مع التهابات، كل أمراض الرئة المزمنة، CBD، المياه على الرئة، التهابات في الحويصلات الهوائية، كله بيطلع بلغم. البلغم، الحويصلات الهوائية والبلعوم والجهاز التنفسي كله محاط في أغشية لعابية. هاي الأغشية اللعابية هي الخط الأول للجهاز المناعي، اللعاب والبلغم اللي بيطلع. ففي بكتيريا كتير، وفي كريات دم بيضاء كتير، بحيث انه ما يسمح لأي بكتيريا انها تدخل. في هاي الحالة انا اذا كان عندي كحة سواء جافة او سواء مع بلغم، شو الامور الطبيعية اللي ممكن استخدمها عشان اخفف من الكحة هاي وازيلها، سواء للاطفال او للناس الكبار؟ لان هاي مشكلة عويصة وبتأثر على قدرتنا للتنفس وتدخيل الاكسجين للرئتين. فاحنا من مصلحتنا ان نزيل هالبلغم هذا وننظف شوي شوي وناخذ طاقة. اول طريقة اللي بدي احكي لكم اياها اللي هي التبخيري. شايفين المية كيف بتغلى؟ بجيب نعنع، هاي عندنا النعنع موجود، نعنع غزاوي. بتحطوا النعنع، في عندكم نعنع ولا ما في عندكم نعنع؟ النعنع من النباتات الملينة، من النباتات اللي فيها بوتاسيوم ومغنيسيوم.
يعني موسعات. النعنع بخفف الآلام رايت اواي. النعنع بيعمل على قتل البكتيريا يعني مضاد حيوي كامل انتوا بتاخدوه عن طريق شرب النعنع او استنشاق النعنع. فبنحط كميه، يعني النعنع بيطلع ما تخافوا، يعني اذا بتحطوا شويه ميه عليه بحب الميه وبدون اي مشكله بنبت بشكل كبير. هاي جهزت المياه مع النعنع. قبل ما احط محلول تاني فيها خلينا نحطها مع عسل، فقط مياه ساخنه مع نعنع مع عسل. هذا هو وصفة علاجية لأي واحد عنده بلغم، إنه ياخدها مرة مرتين ثلاثة، بس تحطوا عسل. العسل لحاله كمضاد حيوي قوي. العسل بيساعد على تخفيف الالتهابات، على التريين وعلى الترطيب. ماشي الحال. هاي صار عندنا مشروب، هذا علاجي بنشربه مرتين ثلاث أربعة خمسة في اليوم، فيش مشكلة. للأطفال نفس الشيء. الشغلة الثانية اللي هي فعالة في عملية البلغم اللي هي التبخيري. التبخيري أنا هاي هلا حطيت نعنع مع المياه، أنا ممكن أحط ملح، ممكن أحط ملعقة أو نصف ملعقة، ملعقة لنصف ملعقة من صودا الطعام، البيكنج صودا. البيكنج صودا هاي ممكن استخدمها انا في موضوع التبخيري. ممكن احط حبة ليمون اقطعها بكشرها واحطها في داخل المياه هذه. ممكن احط الاوريجانو البري او الزعتر البري هذا الجبلي لانه بيكون مركز في الروائح، هذا ممكن احطه في التبخيري. ممكن احط اكليل الجبل، عشبة اكليل الجبل في التبخيري. ممكن احط الملح، ضروري اني احط لي 3-4 معالق ملح طعام اذا مش متوفر الملح الصخري. وفي هاي الحالة بغض النظر هل عندي جاف او عندي بلغم او قحة جافة، انا بعمل العملية هذه اللي هي عملية استنشاق البخار. استنشاق البخار هذا له هدف انه ادخل بخار على الرئتين واعمل تنظيف حراري مع مواد معدنية. طبعا انتم بتقعدوا بوضع مريح، بوضع امن، مي سخنة بتحطوا فيها المواد هذه وبتعملوا التبخير. هاي التبخير اللي هي بدكم تستنشقوا عن طريق الأنف وتطلعوا الزفير عن طريق الفم بحركات متتالية اللي تستنشقوا البخار هذا، وتدخلوه على الجيوب الأنفية وتفتحوا الجيوب الأنفية. والبخار هذا المشبع في كل هالمواد الموسعة الملينة القاتلة للبكتيريا القاتلة للجراثيم بتضلها داخلة على الحويصلات الهوائية مع الهواء، وبتعمل عملية الترطيبات وعملية التجهيزات والتنظيفات الداخلية. هلا في هاي الحالة مع الزفير أنا بطلع جزء كبير من البلغم اللي موجود عندي بس خلال شهيق وزفير، شهيق وزفير. مع هالتبخيرة هاي اللي هي بسيطة وبيتية ولازم تسووها، لازم تسووها مع شرب الشاي. طعم لذيذ جدا، بس مي ونعناع وعسل، ما في أكتر من هيك. هلا معها ومع التبخيري هلا بيجي الشغلات اللي بدها تسرع. يعني التبخيري بعملها 5 دقائق للاطفال، بخليهم يتنفسوا فيش اي مشكله. بعد التبخيري بعمل عمليه التمارين التنفسيه اللي هدفها تسرع من ازاله البلغم. قبل ما ابلش في القحه او القفنج اللي هو لازم تعملوه بشكل كويس. بلاش يضايق عليكم هذا الشاي ولا نخلي لكم اياه؟ خلي لكم اياه. نشيل هذا. انا في هاي الحاله بدي اعمل حركات بسيطه على صدري وانا قاعد. الحركات هذه بدي احط ايدي على شكل قب، على شكل هذا الشكل هيك، اللي لما اعمل الاهتزازات اشعر في الرنه هذه. كيف لما بدنا نفحص البطيخه بنطبل عليها عشان نشوف الرنه تاعتها، اذا الرنه خافته وفيش صوت اذا البطيخه مخمجه من جوا او مش او بيضه. بس اذا الرنه تاعت البطيخه اجت سريعه واجت قويه، في هاي الحاله بنستنتج انه البطيخه وضعها كويس وحمراء. ونفس المبدا عمليه الرئتين، اذا كان فيها سوائل وكان فيها بلغم، في هاي الحالة لما أنا أعمل الطبطبات هذه بحس بصوت خافت، لأنه المياه والرطوبة بتمتص الصوت. بس لما يكون في هواء
ففي هاي الحالة الصوت برن رن. فأنا بعمل الحركات هذه شوي شوي على المنطقة الصدرية، على المنطقة الصدرية لمدة 5 دقائق، تحت الأباط، فوق الأباط، على الإيدين 5 دقائق قد ما أقدر. أسوي عملية الكابينج هاد اللي هو علاج قبل ما نشيل البلغم. خلصت 5 دقائق في هالحالة بدي أعمل أكح، بس بدي أكح من بطني، يعني العضلات تحت البطن، والبطن لازم يرتفع وينزل يرتفع وينزل عشان اخذ قوة اكتر ونظف الحويصلات الهوائية والرئتين السفلية اللي هي بتكون اكثر عرضة لتجمع البلغم والمياه والسوائل والالتهابات اللي هي الجهات السفلية من الرئتين. فانا من مصلحتي اني احركهم. فالكحة بدها تكون بعد عملية الكابينج بالطريقة هاي. بدكم تحطوا ايد على بطنكم وايد على صدركم. تعملوها عدة مرات، هاي بنسميها كافينج. يعني مرة بتطلع لفوق، المرة الثانية بتطلع لفوق، المرة الثالثة بتطلع لفوق، والمرة الرابعة بتبزق هالبلغم هذا. فبتعملوا العملية هذه مرتين 3. هلا اي واحد بده يكح بس يسوي الحركة هذه على المنطقة هذه. يعني اذا بتحطوا ايديكم هون او بتعملوا اهتزازات طوالي بيكون في رياكشن للكحة. مستحيل ما تكحوا. ليش؟ لانه العصب الحائر جاي من هون، وهاي الحركات الذبذبات هذه بتفعل العصب الحائر. وحكينا العصب الحائر اساسي في حركة الرئة وحركة القلب وحركة القولون. فانا لما احفز العصب الحائر هذا كويس، هذا جيد، لاني بحفز الحركات الطبيعية للعضلات الملساء للحويصلات الهوائية. فصار عندنا الشاي، صار عندنا التبخيرة، صار عندنا الطبطبات، صار عندنا الكافينج، طلعنا قد ما نقدر. هلا بيجي موضوع التنفس. التنفس نفس الشيء. هلا كل شيء نضيف 100%، فبدي اخذ لي كم من نفس هيك شهيق وزفير عميق بحيث ينزل الهواء للطبقات السفلية كمان، مش للأعلى، مش لاهث هيك على الخفيف. فأنا بدي أتنفس شوي شوي مع أشعة الشمس وفيتامين د اللي هو أساسي لمشاكل الرئتين. في هاي الحالة بحط نفس الشيء، إيد فوق وإيد تحت، وبحاول آخذ شهيق قد ما أقدر 5 ثواني 6 ثواني 10 ثواني، واحبس الشهيق هذا في الرئتين بحيث انه بطني يكون مفتوح قد ما اقدر. 5 ثواني بقدر احبس، 10 ثواني بقدر احبس، وبعدين بطلع الهواء بطريقة سريعة، يعني 3 4 5 دقائق 5 ثواني. هلا لانه ما بدي اثير الحويصلات الهوائية والاعصاب اللي يصير فيها عملية تضيق زي الازمة. ففي هاي الحالة باخذ شهيق، بحبس وبطلع. بعمل لي 5 دقائق على الخفيف شوي شوي، نفس شهيق وزفير. هلا اذا لاحظتوا ليش انا قاعد برجع لورا وبحني حالي لما اخذ الزفير؟ لانه الحنية هذه ورفعة الراس والاكستنشن تاع الرقبة بيزيد السعة الرئوية، بيزيد حجم القفص الصدري اللي في داخله الرئتين. فزيادة حجم القفص الصدري مع العملية هذه بنسبة 20 ل 30%، زي حركة الله أكبر، زي حركة التشهد، هذه بتزيد فعالية الرئة وقدرة الرئة على أخذ هواء أكثر من 20%. عشان هيك كل التمارين التنفسية بتلاحظوا شهيق زفير، شهيق زفير في نفس الموال، لأنه هاي هي الحركة التنفسية الأولى. فحبيت أحكي لكم بس عن هالطريقة هاي، وأروق نفسكم شوي وأروق بالكم شوي مع هالمناظر الحلوة ومع شاي بنعنع ومع هالتمارين الخفيفة البسيطة مع أشعة الشمس. حتواقوا حالكم وحتعالجوا حالكم، صدقوني حتحسوا بتحسن كبير. تحياتي لكم، شكرا لكم. هاي الكاس الثانية لأي واحد فيكم، لأي واحد موجودة اللي يشربها وما انتم بتشربوا وبدكم تزيدوا فاعلية للشاي والنعنع، حطوا ليمون، ليمون، بعصر لي شوية ليمون وبشرب 2 3 وشوفوا كيف حيصير في تنفسكم. الشغلة الأخيرة قبل ما أنسى،
اللي هي نفس الزيوت هذه الزيوت زيت زيتون مضاف له زعتر مطحون من اللي عندنا في البيت، مع نعناع مطحون من اللي عندنا في البيت فقط، مع زيت زيتون، وبضيف له ليمون ابو ملعقتين 3 وخل ملعقتين 3. الخل صحيح ممكن تحطوه كمان في التبخيره كويس كتير. هلا هذه الزيوت سواء لطفل سواء لكبير سواء لختيار سواء لصغير مرة ولد، بدكم تدهنوها على المنطقة الرقبة، المنطقة الصدرية، منطقة الظهر، منطقة تحت الأباط قبل، ومنطقة الباطنية منطقة البطن في هاي وتغطوا حالكم قبل ما تروحوا تناموا في شيء دافي. هذا حيسرع وحيساعد وحيفتح كل الشعب الهوائية، حيريح عضلات التنفس، حيخليكم تاخذوا نفس عميق في 8 ساعات هذه اللي تناموا نوم عميق اللي هو علاج لحاله، حيخلي الشعب الهوائية مفتوحة، فيش تشنجات، حنضلنا نستنشق هذه الروائح، يعني جسمنا وصدرنا بيكون تبخيري لأنه في حرارة، بتزيد الحرارة هذه المواد مع الزيوت الشحوم. لما اغطي انا جلدي كيف بدها تطلع الحرارة لبرا؟ بتضلها لجوا، ومع المواد الفعالة هاي نعناع زعتر خل ليمون، هذا بيسرع كثير من عمل العضلات وتخفيف حدة ضيق النفس في وضعية النوم، وهذا حيريحكم. هذه الزيوت استخدموها انتم بس وشوفوا الراحة النفسية والراحة الجسدية بعد استخدامها لما تصحوا الصبح وتقولوا الله يرحم والدي لها الدكتور بدلنا على هالمدلات هذه الكويسة. بس ادعوا لنا وخذوا قد ما بدكم، بس اعملوا طبقوا. تحياتي لكم، سلامات. دكتور محمود السوس، علاج طبيعي وتأهيل من 1995، وهاي الطرق كلها تسمى تشيست فيزيوثيرابي، علم من العلوم المعروفة واللي موجود في كل المستشفيات للعلاج التنفسي. انتوا استخدموه في البيت بتكون اكثر نجاعة بهالطرق البسيطة اللي بنعطيكم اياها. سلامات.